يا بعد العافية، يا بعد العافية شخيرش تلوجين، وجعت قلوبنا وبس الله يستر. يم ثغر اللي ما بطل دل اللول، شعجب الحكاية منك قوة تنجر. يمه يمه المال ام من ضحكته يخاف، ووجه البيت قبل وجوهنا اصفر. اذا مو كفك لم بيتنا انتي، تروح امه يحس ببيتهم بر. وعنك راح اسولف بالحكي الجاي، بلك الله على وصفك قلمي يقدر. الشمس شنه الشمس من مغرب تنام، فنها تقلد امه وليلة تسهر. وشنه القاع تفتر مرة باليوم، وامه من الصبح لليل تفتر. ركض قضت عمرها الهذا والذاك، هسه على النفس ما عاد تقدر. ترى عليك المغذي توارد وياي، تقابلنا ومن اللي يبكي لك اكثر. الحرارة اللي بالمغذى هاتنا عليك، الازرق لونه حطه بروحنا احتر. ويا هنيال البشر قبل ما ذا مات، وتجي له القبره مو هو اللي يجيها، التجي له بنومته تبوسه وتغطيه، ترى بتابوت فشله يشيل بيها. الوقفت له عمر يم عتبة الباب، يجي الباب القبر يوقف عليها. بعد ياهل تقول له شبيك تعبان، وتصعد له الدعاء بشفديها. وبعد ياهل تحل شيلتها الغروب، ويحل باب السما الخاطر بكيه. نبض قلبه وقف من شدة الخوف، ورجعت للنبض رجفات يديه. عمر تحضني ما دفعتني فد يوم، وهسه بكرسي اتفحم نجيه. الهي انطيها حيلي الفاقده الحيل، صحة بلا يا ام ما اشتهيها. وسلامتك سيد. الله يحفظ والدك. الله يحفظك، يحفظ جميع الامهات. الله يخليك.